اسمعني، ولو سمحت ركز معايا للنهاية، لأن الكلام اللي هقوله لك ده مش مجرد تحفيز، ده ممكن يبقى نقطة التحول في حياتك كلها. انت عمرك وقفت قدام المراية وبصيت لنفسك وسألت سؤال بسيط؟ هو أنا ليه مش بعمل اللي نفسي فيه؟ ليه لسه في نفس مكاني؟ خليني أقولك الحقيقة اللي محدش بيحب يقولها. انت مش ناقصك ذكاء، مش ناقصك فرص، ومش ناقصك حتى قدرة. انت ناقصك قرار تبدأ، قرار تكمل، قرار متقفش، قرار تواجه مش تهرب. كل يوم بتصحى، بتفتح تليفونك، بتتفرج على ناس بتنجح، ناس بتكسب، ناس بتسافر، وتقول يا نفسي أبقى زيهم. بس السؤال الحقيقي، انت عملت ايه؟ ناس كتير فكرت النجاح بيجي بالحظ. لا، النجاح بيجي لما الحظ يلاقيك شغال. مفيش حد ناجح اتولد ناجح، كلهم بدأوا من تحت، من الصفر، من الفشل، من الانهيار حتى. لكن كان عندهم حاجة واحدة، مكملوش نوم، كملوا شغل. عارف يعني ايه كل مرة تقع وتقوم؟ يعني لسه فيك روح، لسه فيك أمل، لسه فيك نار جواك مستنياك تشغلها. في ناس لما تقع تستسلم، وفي ناس لما تقع تقوم تنظف هدومها وتكمل. مين فيهم هتبقى انت؟ اسمعني، الفرق بينك وبين أي حد ناجح هو الاستمرارية. مش إنك تبقى الأفضل، لكن إنك تبقى الوحيد اللي ما بيبطلش. الطريق طويل، صعب، أكيد هيقابلك إحباط مليون مرة. ناس تستخف بيك، طبيعي. ناس تقولك مش هتعرف، عادي. بس هقولك على حاجة، مفيش مستحيل قدام اللي بيشتغل بجد. في متأخر، بس مفيش مستحيل. كل يوم، كل ساعة، كل دقيقة هي فرصة. فرصة تتعلم، فرصة تتطور، فرصة تغير حياتك. بس محدش هيمسك إيدك ويمشيك، انت اللي لازم تتحرك. وعشان كده لازم تفهم حاجة مهمة، لو فضلت تعمل نفس اللي بتعمله هتفضل تاخد نفس النتيجة. عايز تتغير؟ لازم تغير خطواتك، عقلك، روتينك، حتى الناس اللي حواليك. ابعد عن الناس اللي بتحبطك، الناس اللي بتسحب طاقتك، الناس اللي شايفينك أقل من اللي تقدر تبقى عليه. وركز على حلمك، ركز على نفسك، ركز على مستقبلك. اوعى تستنى اللحظة المناسبة. اللحظة المناسبة هي اللي انت بتعملها، مش اللي بتستناها. اوعى تستنى دعم من حد، الدعم الحقيقي بيجي من جواك انت. اوعى تستنى بداية جديدة. البداية الجديدة هي اللحظة اللي بتقول فيها لنفسك خلاص، كفاية ضياع، أنا هبدأ فعلا. بص، ممكن تبقى حياتك دلوقتي صعبة، ممكن تبقى تعبان، ممكن تبقى محبط، بس كل ده مش نهاية. ده مجرد فصل، والفصل الجاي مكتوب فيه نجاحك. لو كملت، الفشل هيقابلك أكيد، بس أنت أقوى منه، أقوى من كل الظروف، أقوى من كل الناس اللي قالت مش هتعرف، أقوى من كل يوم حسيت فيه باليأس. امسك حلمك،